كنت ما نعرفش التعليم الرقمي، ولكن جات شركة أورانج وعلمتنا كيفاش نستعمل التعليم الرقمي. نحب القراية تولي بالتابلات على خاطر تساعدنا على القراية، تولي الخدمة سهلة، تطور المدرسة. كنا من بكري نقروا بالستيل والكراسة ذكرى، أما تو كي دخلت علينا التعليم الرقمي ولينا نعمل بحوث. علمونا وقت اللي جاو ركبونا les tablettes، علمونا كيفاش نستعملوه، كيفاش ندخلوا المكتب، كيفاش نعملوا بحث. ولا عندنا ويفي ولا عندنا les tablettes باش نجموا نقراو بيه ونجموا نقروا بالتعليم الرقمي. ولا الواحد كيف يحب يلوج على حاجة يلقاها في التابليت، يدخل يكتب الحاجة ويلقى عليها بحث كامل. نحس روحي تطورت برشا في قرايتي وتقدمت على بكري. كنت قبل معناها نحس هكا بالضيقة في ال ordinateur، أما كي دخلت علينا التعليم الرقمي وتحسنت وحسيت باللي التكنولوجيا هذه ولات تفيدنا برشا.